السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هناك عدة طرق لكتابة ورسم المركب أو الجزيء. فالمركب الذي أمامك هو البيوتين، وهذه الصيغة التي تراها أمامك تمثل الصيغة البنائية للبيوتين، حيث توضح طريقة ترابط الذرات ببعضها وترتيبها في الفراغ. لكن ألا توجد طرق تختصر كتابة صيغة المركب بدلاً من رسم جميع الذرات والروابط؟ بالطبع توجد أكثر من طريقة. فلو ركزنا في صيغة البيوتين المعروضة ستلاحظ أنه يتكون من الكربون والهيدروجين فقط. لدينا 4 ذرات كربون و8 ذرات هيدروجين. إذن يمكننا كتابة ذلك كالتالي: C4H8. اختصرنا الشكل في رمزين، وأسفل كل رمز عدد الذرات. تسمى هذه الصيغة بالصيغة الجزيئية للمركب أو الجزيء. فالصيغة الجزيئية هي الصيغة التي توضح العدد الحقيقي والفعلي للذرات الداخلة في تركيب الجزيء. طيب، لقد قلت يا أستاذة أن الصيغة الجزيئية تمثل العدد الحقيقي للذرات. هل يعني هذا أنه توجد صيغة لا تعبر عن العدد الحقيقي للذرات؟ نعم، تسمى بالصيغة الأولية، وهي تعبر عن أبسط نسبة عددية صحيحة لذرات العناصر الموجودة في الجزيء. يجب أن تكون أعداد صحيحة. ماذا يعني هذا؟ يعني أنها صيغة مختصرة للصيغة الجزيئية، تحتوي على نفس الذرات لا تتأثر، لكن يتم اختصار أرقام الذرات، أعداد الذرات. مثلا الصيغة الجزيئية للبيوتين C4H8 كما ذكرنا، نلاحظ أن 4 و8 يمكن تبسيطهما إلى عدد أبسط أو أعداد أبسط. كيف؟ بالقسمة على أقل عدد فيهما وهو 4. 4 و8 أقل واحد 4. إذا نكتبها كالتالي: C ونكتب أسفلها عدد ذراتها. الكربون عدد ذراتها 4، إذا نكتب في الأسفل 4. ثم نكتب H الهيدروجين وأسفلها عدد ذراتها 8. نقسم العددين على أقل عدد فيهما وهو 4. إذا نقسم 4 على 4 و8 على 4. 4 على 4 يعني 1 و8 على 4 يعني 2. إذا لدينا C1H2. وأنت تعلم أن 1 لا تكتب. C كفيلة، مجرد رؤيتك لسي بدون رقم تعني أنها ذرة واحدة. إذن ستكون الصيغة الأولية للبيوتين CH2. لنأخذ مثالا آخر. المركب الذي أمامك الذي يظهر كأنه برج إيفل يحتوي على الكربون والنيتروجين. نريد أن نستخرج له الصيغة الجزيئية والصيغة الأولية. الصيغة الجزيئية قلنا أنها تعبر عن العدد الفعلي للذرات الداخلة في تركيب جزيء المركب. إذا نكتب الذرات التي لدينا C ولدينا N، لدينا كربون ونيتروجين. نحسب عدد ذرات الكربون، كما هو واضح أنه لدينا 3 ذرات كربون، إذا سيكون C3. ولدينا 12 ذرة نيتروجين، إذا ستكون الصيغة الجزيئية لهذا المركب C3H12. طبعا تلاحظ أن 3 و12 يمكن اختصارهما بالقسمة على أقل عدد فيهما وهو 3. إذن 3 على 3 و12 على 3. 3 على 3 سيكون 1 و12 على 3 سيكون 4. إذن يمكن اختصار هذه الصيغة إلى CN4، وهذه هي الصيغة الأولية لهذا المركب. طيب، هل دائما ذرتين لدينا نوعين من الذرات؟ لا، يمكن أن يكون أكثر من ذرتين، مثل كما في المثال التالي. هذا هو مركب الريبوز، يتكون من كربون وهيدروجين وأكسجين كما يظهر أمامك. إذن لكتابة الصيغة الجزيئية لهذا المركب نحسب عدد ذرات الكربون. C لدينا 1 2 3 4 5، إذن C5.
H لدينا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 إذن H10. O لدينا 1 2 3 4 5 ذرات أكسجين إذن C5 H10O5. تلاحظ الحصول على الصيغة الأولية لهذا المركب يمكننا القسمة على 5. أصغر عدد هو 5. إذن بالقسمة على 5 ستكون، يعني تكتب أسفل الكربون 5 وأسفل الهيدروجين 10 وأسفل الأكسجين 5 ثم تقسم كلا أو جميع الأرقام على 5. إذن سيكون 1 إلى 2 إلى 1. إذن الصيغة الأولية لهذا المركب CH2O. طبعا توجد بعض الصيغ الجزيئية هي نفسها الصيغ الأولية. متى؟ عندما لا يمكن تبسيط الصيغة الجزيئية إلى أبسط نسبة عددية، تكون النسبة الصيغة الجزيئية هي نفسها الصيغة الأولية. على سبيل المثال P3N5، تلاحظ أن 3 و5 لا يمكن تبسيطهما إلى نسبة عددية أبسط منهما، إذن ستكون هذه الصيغة الجزيئية، والصيغة الأولية ستكون أيضا P3N5. مثال آخر C5H12 لا يمكن تبسيطها إلى أبسط من ذلك، فهذه هي الصيغة الجزيئية هي نفسها الصيغة الأولية. كما أنه توجد بعض المركبات التي تشترك في نفس الصيغة الأولية، يعني أكثر من صيغة جزيئية، أكثر من مركب يمكن تبسيطهما إلى نفس الصيغة الأولية. مثلا C2H4 هذه يمكن تبسيطها بالقسمة على 2 كلا الرقمين فنحصل على CH2. تلاحظ أن CH2 هي نفسها الصيغة الأولية للمركب C3H6، ف3 عند قسمة العددين 3 و6 على 3 يعطينا CH2 وهي نفسها الصيغة الأولية لC2H4. مثلا لو أخذنا الصيغة الجزيئية للمركب C4H8 عند القسمة على 4 سنحصل على CH2 وهي نفسها الصيغة الأولية. وكذلك بالنسبة لجرب C5H10، استخرج الصيغة الأولية للمركب C5H10 و C6H12، ستلاحظ أنها جميعها تعطي نفس الصيغة الأولية CH2. إضافة إلى ذلك أن صيغة المركب الأيوني غالبا هي عبارة عن صيغته الأولية، يعني NaCl عبارة عن الصيغة الأولية لكلوريد الصوديوم، MgSO4 عبارة عن الصيغة الأولية لكبريتات المغنيسيوم، AgCl عبارة عن الصيغة الأولية لكلوريد الفضة، وهكذا بالنسبة للمركبات الأيونية عبارة عن الصيغة الأولية لها. أما المركبات التساهمية غير العضوية فصيغتها الأولية أيضا هي نفسها صيغتها الجزيئية، مثل HCl أو جزيئات الماء H2O، وجزيء ثنائي أكسيد الكبريت SO2، هذه جميعها صيغ أولية وجزيئية. الصيغة الأولية وهي نفسها الصيغة الجزيئية. ماذا بالنسبة للمركبات العضوية؟ المركبات العضوية هنا لها صيغتان، صيغة أولية تختلف غالبا عن الصيغة الجزيئية كما رأينا في الأمثلة السابقة. فالأمثلة السابقة التي بدأنا أو استفتحت فيها الشرح عبارة عن مركبات عضوية، وكما لاحظت أن الصيغة الجزيئية تختلف عن الصيغة الأولية. جدير بالذكر أنك يمكنك إيجاد الصيغة الأولية لأي مركب عن طريق تحديد كتلة كل عنصر موجود في هذا المركب، كما سنستعرض ذلك من خلال الأمثلة الحسابية. وأيضا يمكن حساب الصيغة الجزيئية أو معرفة الصيغة الجزيئية لأي مركب عن طريق معرفة الصيغة الأولية والكتلة المولية لهذا المركب. يمكننا حسابة الصيغ الجزيئية لأي مركب. سنستعرض ذلك إن شاء الله في هذا الدرس من خلال المسائل والأمثلة الحسابية، فركز معي. سؤال: استنتج الصيغة الأولية لكل من ألف الهيدرازين N2H4
تلاحظ أن 2 و 4 يمكن تبسيطهما عن طريق القسمة على أقل عدد وهو 2، ف2 على 2 سيعطينا 1 و4 على 2 سيعطينا 2. إذن سيكون NH2 هي الصيغة الأولية لمركب الهيدرازين. باء الأوكتان. الأوكتان صيغته C8H18. طبعا A18 18 غير قابلة للقسمة على 8، لكن يمكن تبسيط هذين الرقمين بالقسمة على 2، يعني 8 على 2 تعطينا 4، و18 على 2 تعطينا 9. إذن يمكن تبسيط هذه الصيغة إلى C4H9. إذن ليس بالضرورة أننا نقسم دائما على أقل رقم موجود. حاول إذا لم يصلح القسم على أقل رقم موجود، حاول أن تستخدم معامل يمكننا قسمة الرقمين عليه لتبسيطهما. جيم البنزين C6H6. تلاحظ أن 6 و6 ممكن تبسيطهما بالقسمة على 6، فيكون CH. الصيغة الأولية للبنزين CH هكذا. طيب الأمونيا دال NH3 هذه لا يمكن تبسيطها، هي الصيغة الجزيئية هي نفسها الصيغة الأولية. تم العثور على عينة من مادة مجهولة، وعند تحليلها في المختبر وجد أنها تحتوي على 49.4 جرام صوديوم، و113.6 جرام كروم، و121.4 جرام أكسجين. باستخدام المعلومات الواردة في نتائج التحليل استنتج الصيغة الأولية للمركب. لحل هذا السؤال سأستخدم طريقة الجدول كما في الكتاب المدرسي. العمود الأول نكتب فيه العنصر، لدينا صوديوم وكروم وأكسجين. العمود الثاني نكتب فيه الكتلة بالجرام حسب معطيات المسألة. الصوديوم في معطيات المسألة كتلتها 49.4 جرام، والكروم 113.6 جرام، أما الأكسجين 121.4 جرام. العمود الثالث نكتب فيها الكتلة المولية للعنصر وهي الكتلة الذرية من الجدول الدوري. الصوديوم الكتلة المولية له 23، الكروم 52، أما الأكسجين 16. العمود الرابع نحسب فيه عدد المولات، وأنت تعلم من الفصول الماضية أو السنوات السابقة أن عدد المولات يساوي الكتلة على الكتلة المولية، يعني العمود الأول على العمود الثاني. لإيجاد عدد مولات الصوديوم عبارة عن الكتلة 49.4 على الكتلة المولية 23، سيكون الناتج 2.147 الكروم عدد المولات سيكون 113.6 على 52، سيكون الناتج 2.185 أما الأكسجين سيكون عدد مولاته 121.4 على 16، سيكون الناتج 7.588. طبعا عدد المولات هذه واضح جدا إنها كسور، إذن نبسطها. كيف نبسطها؟ نوجد أبسط نسبة عددية بالقسمة على أقل عدد فيهم في الثلاثة أرقام. أقل عدد هو عدد مولات الصوديوم 2.147 إذن نقسم 2.147 على 2.147 الرقم الأول. بالنسبة عدد مولات الكروم أيضا نقسمها على 147 على 2.147 وأيضا الأكسجين نقسمها على 2.147 لأنه أقل عدد. سيكون الناتج ناتج التبسيط 1 عدد مولات الصوديوم أو نسبة عدد مولات الصوديوم، الكروم 1 أيضا بالتقريب، والأكسجين سيكون 3.5. طبعا هذه الصيغ إذا طلعت هذه الأرقام إذا طلعت كلها أعداد صحيحة إذن على طول اكتب الصيغة الأولية، لكن تلاحظ أنه لدينا 3.5، ما في شيء صيغة اسمها 3.5 ذرة، يجب أن يكون عدد صحيح. احنا ذكرنا في التعريف الصيغة الأولية أنها أبسط نسبة عددية صحيحة يعني الأعداد تكون صحيحة. إذن كيف نتخلص من الكسر؟ في الرياضيات كيف تتخلصون من الكسور؟ بالضرب في رقم.
هنا سأضرب الأرقام جميعها في 2 للتخلص من نصف، من 3.5. ولما أضرب 3.5 في 2 إذن يجب ضرب جميع الأرقام الأخرى، يعني عدد مولات الأكسجين ضربتها في 2، إذن أيضا تضرب الكروم عدد مولاتها في 2، وعدد مولات الصوديوم أيضا تضربها في 2، جميع الأرقام. إذن ستكون نسبة عدد المولات المبسطة 2 للصوديوم، 2 للكروم، و7 لأن 3.5 في 2 7 أكسجين. إذن حصلنا هنا على أرقام صحيحة. إذن هيا لنكتب الصيغة. الصوديوم كروم أكسجين. كم صوديوم لدينا؟ 2. كم كروم لدينا؟ 2. كم أكسجين لدينا؟ 7. إذن الصيغة الأولية لهذا المركب Na2Cr2O7. أحيانا يعطيك النسب المئوية الداخلة في تركيب للعناصر الداخلة في تركيب المركب، ولا يعطيك الكتل مباشرة، إنما يعطيك نسب مئوية. فكيف نحل هذا النوع من الأسئلة؟ مثل السؤال الذي يظهر أمامك: مركب هيدروكربوني يحتوي على 10% هيدروجين و90% كربون، استنتج الصيغة الأولية لهذا المركب. هنا تعتبر النسبة المئوية هي نفسها الكتلة، وتحل السؤال نفس الطريقة السابقة. إذا تعتبر النسبة المئوية هي الكتلة، تحولها بدل نسبة مئوية 10%، إذا 10 جرام. إذا نقوم برسم الجدول كما سبق. العنصر لدينا كربون وهيدروجين. كتلة الكربون بدل 90% سنقول 90 جرام، وكتلة الهيدروجين 10 جرام. الكتلة المولية للكربون 12 جرام لكل مول، بينما الكتلة المولية للهيدروجين 1. ثم نقوم بحساب عدد المولات. عدد المولات تساوي الكتلة على الكتلة المولية. إذن عدد مولات الكربون ستكون 90 على 12، سيكون الناتج 7.5. أما عدد مولات الهيدروجين ستكون 10 على 1 الكتلة المولية، إذن سيكون 10. نقوم الخطوة التالية بعد حساب عدد المولات هو تبسيط عدد المولات بالقسمة على أقل عدد فيهما. أقل عدد فيهما هو 7.5، إذن ستكون عدد مولات الكربون 7.5 على 7.5 يساوي 1. أما الهيدروجين 10 على 7.5 يساوي 1.33. تلاحظ أن 1.33 عبارة عن كسر، ونحن لا نريد. إذا كانت الأعداد جميعها صحيحة إذن خلاص خذ الأرقام واكتب الصيغة الأولية، لكن هنا لدينا كسر. عندما يكون لدينا كسر يجب التخلص من هذا الكسر. نضرب في 3، ستكون 3 في 1 تساوي 3 بالنسبة لمولات الكربون. أما الهيدروجين 3 في 1.33 بالتقريب تساوي 4. إذن ستكون الصيغة الأولية لهذا المركب C3H4. مثال آخر: مركب عضوي يتكون من 52 و14% كربون، و13.3% هيدروجين، و34 و73% أكسجين من كتلته. ما هي الصيغة الأولية لهذا المركب؟ نرسم الجدول. العنصر لدينا كربون كتلته 52 و14% جرام، هيدروجين كتلته 13.13% جرام، أكسجين كتلته 34 و37% جرام. الكتلة المولية للكربون 12، الهيدروجين 1، الأكسجين 16. نحسب عدد المولات عبارة عن الكتلة على الكتلة المولية. عدد المولات الكربون ستكون 52 و14% على 12 تساوي 4.35%، بينما عدد مولات الهيدروجين 13 و13% على 1 تساوي 13.13%. عدد مولات الأكسجين 34 و75% على 16 تساوي 2.17%. الآن نأتي لخطوة التبسيط وبالقسمة على أقل عدد في الأرقام الثلاثة. أقل عدد هو 2.17%، إذن 4.35% على 2.17% تساوي 2. 13 و13% تقسيم 2.17% تساوي 6. 2.17% على 2.17% تساوي 1. تلاحظ أن الأرقام هنا تقريبا أعداد صحيحة. إذن مباشرة نكتب الصيغة
C، وأمام كل رمز نكتب العدد الذي يقابله، فC2 H6O. هذه هي الصيغة الأولية لهذا المركب. باء، إذا كانت الكتلة المولية للمركب تساوي 138 و204 من 1000 جرام لكل مول، ما هي صيغته الجزيئية؟ إذن أعطانا الصيغة الكتلة المولية لهذا المركب ويريد الصيغة الجزيئية. لحساب الصيغة الجزيئية ستكون عبارة عن الصيغة الأولية مضروبة في معامل ما. كيف نوجد هذا المعامل أو هذا الرقم؟ بقسمة الكتلة المولية على كتلة الصيغة الأولية. طيب الكتلة المولية أعطانا إياها 138 و204 من 1000 جرام لكل مول. كتلة الصيغة الأولية كيف نوجدها؟ في ألف أوجدنا الصيغة الأولية. طيب كيف نحسب الكتلة الصيغة الأولية؟ عبارة عن 16 للأكسجين زائد 6 في الكتلة المولية للأكسجين 1 زائد 2 في الكتلة المولية للكربون 12. إذن 16 زائد 6 زائد 24 ستكون كتلة الصيغة الأولية 46 جرام لكل مول. إذن لإيجاد المعامل كما ذكرت ستكون الكتلة المولية 138 و204 على كتلة الصيغة الأولية التي استخرجناها من الصيغة عبارة عن 46، سيكون الناتج 3. إذن هذا هو المعامل. إذن نعود إلى الصيغة الأولية. إننا نعلم أن الصيغة الأولية عبارة عن تبسيط للصيغة الجزيئية، إذن عبارة عن مضاعفات. الصيغة الجزيئية عبارة عن مضاعفات من الصيغة الأولية. هنا 3 أضعاف الصيغة الأولية. إذن نضرب كل عدد ورد في الصيغة الأولية في 3 لنحصل على الصيغة الجزيئية. إذن الكربون لديها C2، إذن نضربها في 3 ستصبح C6. الهيدروجين H6 نضربها في 3 تصبح 18، إذن H18. الأكسجين 1 ولا تكتب 1، نضربها في 3 ستكون 3، إذن C6H18O3. هذه هي الصيغة الجزيئية لهذا المركب. سؤال يمثل أو يوضح الجدول المقابل الصيغ الأولية والكتل المولية الجزيئية ل3 مركبات ABC. استنتج الصيغة الجزيئية لكل واحد من هذه المركبات. هذا السؤال عبارة عن 3 أسئلة في سؤال، يعني منفصلين عن بعض. بالنسبة للمركب الأول، الصيغة بإمكانك تمديد الجدول والتكملة في الجدول. الصيغة الأولية C3H5 وصيغة الكتلة والكتلة المولية الجزيئية هي 82 جرام لكل مول. نريد أن نوجد المعامل. كي نوجد المعامل الذي نضربه في الصيغة الأولية نحتاج لحساب كتلة الصيغة الأولية. كتلة الصيغة الأولية عبارة عن 5 في 1 زائد 3 في 12 اللي هي كتلة الكربون أو الكتلة المولية للكربون، يكون الناتج 41 جرام لكل مول. هذه كتلة الصيغة الأولية. إذن المعامل سيكون الكتلة المولية 82 على كتلة الصيغة الأولية 41، سيكون الناتج 2. إذن هذا هو المعامل الذي سنضربه في الصيغة الأولية لنحصل على الصيغة الجزيئية. ستكون لدينا C3 يعني 3 ذرات كربون، نضربها في 2 إذن 6، ستكون C6H 5 في 2 10، إذن C6H10. السؤال الثاني CCl3 وكتلتها المولية الجزيئية 237. نحسب كتلة الصيغة الأولية 3 في 35.5. الكلور الكتلة المولية له 35.5، إذن سيكون 3 في 35.5 زائد 1 في 12 ذرة كربون واحدة والكتلة المولية للكربون 12، إذن سيكون الناتج 118.5. إذن لحساب المعامل ستكون 237 على 118.5 سيكون الناتج 2. إذن نضرب الذرات جميعها في 2 سيكون C2Cl6. طيب CH2 والكتلة المولية الجزيئية 118. نحسب كتلة الصيغة الأولية 2
في الكتلة المولية للهيدروجين 1 زائد 1 في الكتلة المولية للكربون 12، إذن سيكون الناتج 14. إذن المعامل سيكون 112 على 14، سيكون الناتج 8. إذن نضرب 8 في الكربون سيكون C8H 2 في 8 16، إذن C8H 16 هي الصيغة الجزيئية لهذا المركب.